في شخص بيروتي اسمه محي الدين حسنة، طلع قرار المحكمة العسكرية الاستئنافية أنه بريء وأنه ما كان عنده ترخيص ليصور، أوكي؟ دفع هيدا الموضوع وانتهى. لاحقينه نواب عم بيقولوا إنه هو شو؟ إنه مسؤول عن قضية بيجرز. إلى هذا الحد من الاستخفاف بالسنة، إنه لاقيين كبش محر أسنة تحطوه براسكم، فكرينه بلا ظهر وبلا ناس، ما بنقدر ندافع عن أولادنا من وجهكم. يا ما حطيتوا أولادنا بقلب الحبس والسجون تحت قضايا إرهاب ومش عارف شو وداعش وماعش شو هالكذب. واحد فايت على أساس شيء بيطلع بريء. كيف بيطلع بريء؟ لا بدنا نلزق له تهمة بيجر. معقول؟